السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل بيان. معكم ياسين حملاوي. صافي لونطون ما حطيناش دي فيديو كونسيرنون لي لوجيسيال داركتيكتور. اليوم ان شاء الله رانا عاودنا ولينا باش نكملوا لا سيري تاعنا تاع روفيت. بون لو كور تاع اليوم راح يكون عنده ريلاسيون ديجا بالكور الاول اللي درناه، اللي وين تعلمنا كيفاش نديروا ديجا لي نيفو تاعنا، كيفاش نحلوا لا ميزون باج تاعنا تاع روفيت. دونك لو بروجي تاعنا راح يكون اون بتيت فيلا دو R+1. نبداوها دي ديبي حتى الاخر، يعني دو A à Z. هكذا نبداو بسم الله. في لو كور تاع اليوم اخوتي راح نتعلموا كيفاش نكريو لي زاكس تاعنا. تبعوا معنا. بون نبدا نروح ديجا نحل لو نيفو RDC اللي كرييناه ديجا. ابري نروح هنايا اركيتكتور، نروح في لا دروات كامل نلقى هاد لوتي يسموه كادرياج، تلقاوه هنايا ادروات اوفون. جو كليك هنايا على كادرياج، يعطيني هاد لا فيناتر هادي صغيره، هاد لي زوتي. واش نروح ندير؟ نخير هنا لا بروميير لين، لوتي لين، نكليكي عليه هنايا، نجي هنايا في الوسط اي جو ديسين، نحط لا سوري تاعي نديسيني لاكس الاول تاعي هكذا. ابري نكليكي ايشاب. دوكا باش نكري لاكس دوزيام تاعي واش ندير؟ عندي لا ميثود الاولى، نعاود نروح كادرياج هنا، جو كليك كادرياج. ابري نروح هنا لوتي هذا شوازير دي لين، جو كليك هنايا. ابري نروح هنا وين كاين ديكالاج، نكتب لا ديستونس تاعي شحال راح يكون هاد لاكس تاعي، راح يكون ديكالي بارابور لاكس 1، يكون ديكالي بار 4.3. نكتب 4.3. ابري نجيب لا سوري تاعي، جو غليس لا سوري هنايا، جوست نحط لا سوري تاعي هنايا قبل ما نكليكي، يعطيني لو شوا اسكو جو فو ديكالي هاد لاكس فير لا دروات او بيان فير لا غوش. نخير لو كوتي تاعي هنا، جو كليك ونشوفو بلي لاكس دوزيام تاعي راهو تكريا 1 2. بلا ميم ميثود كيف نعاود نجي هنايا ندير لا ديستونس دوزيام بارابور لاكس 3.8، نحط لو كورسور تاعي هنايا اي جو كليك بلو بوطون غوش، ونشوف بلي لي زاكس تاعي راهم تكريا في 3. دوكا نروح لي زاكس اوريزونتال، كيف نجي هنايا لين نديسيني لاكس الاول تاعي لاكس 4، مي هنايا نبدلو الاسم، ما لازمش نخليه 4، نديرو ا فوالا. ابخي دوكا نزيد نخدم دوزيام اكس تاعي هنا فير لتحت. واش ندير؟ بلا دوزيام ميثود جو سيليكسيون هنايا لاكس هذا. ابخي نجي هنايا في موديفي، نخير كوبي، جو كليك كوبي، نعاود نروح للاكس تاعي، نخير ان بوان هنايا اللي حاب نديكالي منه هنا باغ اكزومبل، ونهبط لاكس تاعي ونكتب لا ديستونس هنا عندي 3.8. اوكي، نشوف بلي لاكس دوزيام راهو تكريا وعفسه مليحه في روفيت. شوف كي خيرت هنايا عاود كتبت ا، اوتوماتيكمون طاني لاكس دوزيام بي، ستادير il va suivre l'ordre alphabétique هكذا. لو كان درت ابريم يعطيني بي بري. بلا ميم ميثود نعاود نجي هنا كوبيي، كيف ندير 4.4. اوكي كوبيي، نعاود ندير 4 متر. فوالا هام ديك لي زاكس تاعي، راني كرييت لي زاكس تاوعي. كي نحب هنايا نطلع ولا نحبط منا هكذا، كيف لا ميم ميثود منا. كي نحب نبوجي ان سول اكس هنايا واش ندير؟ نجي هنا جو كليك على هاد الكادنا هنا ونبوجي كيما نحب. فوالا هنا يبدا يتحرك وحده برك. بلا ميم ميثود نعاود نرجع حتى بلاصتو سي بون. هنا كيف نطلع هادو ايشاب. فوالا خوتي لو كور تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم، وانا رايحين غير بالعقل. الخطره الجايه ان شاء الله نتعلموا كيفاش نديروا لي بوطو هكذا. بارك الله فيكم. اللي ما فهمش كيفاش عفسه ولا يخليها لي في ان كومونتير. السلام عليكم.